عندنا ربحوا يعني في العقيد رولز رويس، فيراري وبنتلي بلا les jet skis. ها. وين كنتي ملوكه؟ وين راكي؟ كنت نقي السيراميك، كنت في الكراج. زين خاطرك ماني نديرو هذه مليار وصلت على النبي سامو. جينا اليوم ننفذوا امر المحكمة بحجز الممتلكات الوالد تاعك. الوالد تاعي ما نعيشوا احنا، ما فهمتكش خويا. انا خالي حبيب، خالي حبيب، انا حاصل. يا ودي يا رجامة، انا ماشي خالك، ها ولا خالك الحبيب. خالي. هذا ولد اختي، ها رامي، مبروك، راني جبتها لك باش كاش ما تشوف لها كاش خديمه عندك. عندك 150 mille. في النهار؟ هاو في الليل. مناسب. الله اكبر حبيبي اخوي. انا خو مرته. طيب. انا ومرته خوت، دايرنا خوت هو تاني. ابا جوج صوالح، هذه الودن نسمع بها الاذان وهذه الودن نسمع بها الشيبانيه كي تهضر. شباب راك تشوف فيا؟ انت شباب. هو راه يقول انا مانيش عارف. شوف فيا مليح. واه، انا تعست عليك، قلت انت شباب. الا انت شباب. وحاجه والله الا تيتما نتايا والله الا تيتما. داي داي نايفك ولا يلبس نايفه عليك، تما كيولي خوك عزيز. معك détective كونين، انا كل قضية نبدا فيها شوية، كي نعرف بلي كاين نتيجة نحبس باش الخدمة تقعد تطول. ما عقلتني ولا ما عقلتنيش؟ يعطيك الصحة. انت راك تخيل انك تفرج فيلمات ولا accepté كاش faux compte في الفيسبوك، حرز تخلصها حرز. باغي تخلعني؟ نخلعك، oui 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 je comprends.